السلام عليكم ورحمة الله. لمحبي سيارات العضلات، كرايسلر اس ار تي 300 سي هاي الوحيدة بالعالم لأنه عليها محرك هيلكات ومزود 1000 حصان. قبل ما نبلش حلقتنا أعطونا تقييمكم للسيارة من 100. هاي السيارة متميزة على مستوى العالم أنه عليها محرك هيلكات ومزود، وأيضا متميزة لأنها حاصلة على وورد ريكورد بكتاب جينيس، أطول بيرن أوت بالعالم. تم عمله بحلب الديراب. شايفين هي السراج طلع كتاب جينيس، فسيارة عالمية، سيارة مو عادية ما شاء الله. وحش وحش. عشاق العضلات الأمريكية، هاي السيارة نقدر نقول لحد يومنا هذا أتوقع هي الوحيدة بالعالم، كرايسلر سي 300 بميكانيك كامل هيلكات. السيارة عليها محرك هيلكات، جير بوكس هيلكات، سوبر تشارج هيلكات، كل الميكانيك تاع دوج تشارجر هيلكات موجود على هاي السيارة. السيارة مزودة، السيارة مو ستاندر لأنه عليها بكرة سوبر تشارج معدلة، عليها فلتر هواء معدل، عليها داون بايب والسوفت وير مشان يضبط عمليات الاحتراق. السيارة بأعلى أرقام حصلتها كانت 800 وشي حصان على الويل، يعني أرقام جبارة. حاليا السيارة ماشية 770 حصان على الويل، يعني السيارة بأقوى حالاتها تقريبا 1000 حصان. في كت ميثانول بالكامل بالخلف مشان يبرد، فالسيارة عبارة عن وحش مو عادي. السيارة شغالة 100% صح، عليها المفتاح الأحمر، موجود المفتاح الأسود، الشاشة عليها كل أنظمة العدادات والمعلومات اللي بدك إياها. نطربكم لأنكم بدكم دوسة. بسم الله. بيرن اوت اكشن مش طبيعي. بتقول بسيارة تقريبا 1000 حصان، يعني الوضع لازم اشغل مكيف، لازم اشغل كل شيء. انا مش عارف ليش طفيته اصلا، بس مشان تستوعبوا ايش هذا الوحش المش عادي. لما نقول 1000 حصان يعني هذا كلب مش طبيعي. اطلع يا الحبيب، نفس هوا يا الحبيب. ما شاء الله متوحش السيارة. شو هذا؟ عمليات التعديل والتزويد. هلا دائما في ناس بدفعوا ثروات كبيرة على سياراتهم مشان يطلعوا أحسن نتائج ممكنة، ولكن مرات بكلفك بروجكت مبلغ مهول. صاحب السيارة لما أجي عدلها كانت بالأساس عليها محرك SRT 6400 سي سي، فالسيارة تقريبا ب 465 حصان كوكالة. عدلها، حط عليها سوبر تشارج وشوية خربطات بالتعديل، للأسف ضرب المحرك. البروجكت اللي اشتغل عليه صح 100% لأنه جاب ميكانيك الهيلكات بالكامل. الهيلكات كأساس أقوى بمليون مرة من أي محرك SRT عادي صراحة. حط الميكانيك تاع الهيلكات، اشتغل عليه شوية تعديلات، فالسيارة متوحشة، السيارة كثير قوية ما شاء الله تبارك الله. فيعني أنت كبروجكتك بتسهل حالك، بتبسط حالك. أوكي البروجكت كلف فلوس، ولكن أنت كأساس انت كتير مستفيد. انت مستغل الوضع انه انت ماخذ اعلى امكانيات. الجير بوكس بيستحمل هورس باور، الديفرنشال بيستحمل هورس باور، السسبنشن، البريكات تحت السياره تعون هيلكات بريمبو، حجم ديسك البريك عملاق. فبروجكت كامل متكامل ما في اي اخطاء. التابلو تاع السياره بالاساس لما ساووا السياره كان عليها التابلو تاع الهيلكات، التشارجر هيلكات، ولكن بعد فتره انه حكوا لا السياره شغاله صح، فلازم نسوي البروجكت يكون صح 100%. رجعوا التابلو الاساسي تاع كرايسلر 300 سي، فمنظر السياره كتير غريب، فخمه جدا، اداء قوي، اداء جبار، يعني بروجكت شغال عليه صح. هذا البروجكت اشتغلوا عليه تقريبا سنة واشتغلوا عليه 100%. الميزة انه اخذوا الضفاير، جدة الكهرباء شغالة على السيارة 100% اصلية صراحة. اخذوا كل الميكانيك من سيارة مضروبة.
التشارجر هلكات انضربت حادث لصاحبها القديم، الحمد لله ما صار له شيء، ولكن السيارة يعني تكنسلت. فشروا كل الميكانيك تاعها والضفاير، ركبوا كل الأمور 100% صح. البروجكت أخذ منهم تقريبا سنة مشان يشتغلوه. كل البروجكت اللي اشتغلوا عليه الشباب السعوديين مبدعين، أخذ منهم سنة، مو لأنه هم مش عارفين يشغلوا السيارة، بالعكس هم سووا السيارة بشكل سريع، ولكن للأسف في شوية قطع طلبوها من برا فتأخرت عبال ما وصلت وركبت على السيارة، و100% كان الوضع. إن شاء الله إن شاء الله. شوف هيك 170، شوفوا الدخان، إيش مش طبيعي السيارة. شوفوا الخطوط على الشارع، ما شاء الله. بروجكت رائع، استمتعت بالسيارة، صوتها الطربي، السيارة متوحشة، شايفين قوتها. هذا البروجكت والسيارة لصديقي العزيز سراج، غني عن التعريف بجدة. فيعني الله يبارك له بالموتر، إشي وحش مش عادي. سامعين صوت السوبر؟ طرب، أنا مو دايس، أنا ماشي شوي شوي. الله الصوت ينعش الفؤاد. هيك فورا تلاقيها تطلع بثواني. سيارة مش عادية، نحكي بعالم الألف حصان، متوحش السيارة. هاي حلقتنا بشكل سريع، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معي. إذا عندك موتر مزود معدل شكل قوة بتحس إنه عن جد بروجكت مو عادي، اتواصل معي على الانستغرام، إن شاء الله نصور معك حلقة تفصيلية عن سيارتك. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معي. للعالمية باسم العرب، مع عرب جديد، في أمان الله.